السلام عليكم مشاهدين، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاوقات. عاوده ميمونه. اش غنقول لكم، والله الا مشاو لي الكلمات ما بقيتش نعرف نهضر في اليوتيوب. درت شي حاجه، بدلت المهنه. المهم اش غنقول لكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة في احسن الاوقات، وما تكونوش تاثرتوا بهاد الجو ديال شهر 10. ما عرفتش واش نتوما بحالي بحالكم. المهم في الاول ديال شهر 10 كيجيني اكتئاب، ولكن من النص لهي كيعجبني الجو، الخريف كيعجبني انا. ايوا بقيت جالسة ما عليا ما بيا حتى جاني واحد التليفون. الو ما الو، لاباس؟ بخير؟ لاباس؟ شنو ما شنو؟ اجي عافاك اختي نصوروا واحد الفيديو، راني توحشت المشاهدين. شكون اللي كيقول لي هاد الهضرة هادي؟ قولوا نتوما شكون في نظركم. بعدا راه ما تديوش على هادشي، راه حنا في الخدمة. شوفوا شكون اللي كيقول لي هذا جي تصوري. حريوده. يلا السلام عليكم مشاهدين، لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وكي دايرين. حنا توحشناكم بزاف على هاد الغبور، غبرتنا عليكم. شوفوا غبرنا حتى تحجبات حياة، حتى الحجابات تحجبات حياة. شتي قتلتني تماره، قتلتني. اش من تماره؟ تماره يا خوبي، اش من تماره اختي يا خوبي، يا خوبي وضو. وني تكين لهم الناس ولا عيب اللي كيخدم في ديالو ماشي مشكل. علاش كون قالك ديالي؟ مالك ماشي ديالك؟ لا ماشي ديالي، خدامه اختي بال journée ديالي. وربي بال journée ديالي بالله. علاه؟ ايوا شتي. ايوا سي انا هي نقيدك انت في l'arrêt تبقى تخلصي من السيمانة للسيمانه. ايوا شنو تقيديني اختي؟ انا بغيت ال journée. بغات تخلص بنت الحرام، بغات تخلص ال journée، بغات تخلص الحرفة. ما بقيتش كوافوره، رجعت قهواجيه. والقهواجي صايب لي قهوة كحلة، قهواجيه. ايوا مرحبا بكم ومرحبا بكم، اللي بغى يجي عندنا مرحبا به، اللي بغى يجي مرحبا به. الايتري وايت مرحبا بكم، مرحبا بالجميع اللي كيبغينا يجي عندنا مرحبا. دابا قولي لي، لا دابا خليك من القهوة هكا، كيفاش حتى نزل عليك الوحي انك تصوري فيديو في اليوتيوب؟ صراحة توحشت المشاهدين، توحشت الكومونتيرات ديالهم الزوينين والخايبين وكل شيء. لا والله ما كانوش كيجيونا الخايبين، لا كلشي توحشتهم صراحة. كنا صراحة دوزنا ايامات زوينين صافي، واحد الساعة توقف كلشي صافي سمحنا في اليوتيوب. سبحان الله العظيم، داك الشوق اللي كان عندي لليوتيوب جات واحد اللحظة طفيت، ما بقيتش حامله كاع انني نهز الكاميرا نصور ولا نمونطي شي فيديو. سبحان الله العظيم هكاك لله في سبيل الله، ما عرفتش كيفاش. المهم جاني ما نعرف، المهم ما عرفت كيفاش حتى رميت اليوتيوب مورا داري. دابا والله ما ناوية نصور، راه هي اللي قالت لي عافاك عافاك. انا المشاهدين، انا اللي باغا نصور، انا اللي توحشتكم، هي ما توحشتكمش. لا انا كاينين مشاهدين كيجيو من اليوتيوب عندي في التيك توك. تيك توك ما سمحتش فيه، فهمتي؟ تيك توك كنت درت تيك توك عرفتي ليامات قبل كوفيد، يعني هو التيك توك كان قبل اليوتيوب، وسمحت في اليوتيوب وما سمحتش في التيك توك. يعني بزاف ديال الناس كانوا هنا في اليوتيوب وراه دابا كاينين معايا في ماشي تاع علاش سمحنا صافي، كنا مشغولين مع هذا ال projet هذا، وكنا هذا مشطونين به. حياة راه دخلت لواحد ال projet ما عندهاش دراية بيه والو، ما كتعرف حتى شي حاجة، وصدقات علاقة ولات كلشي هرب وحلت فيه انا بوحدي اللي وحلت فيه. ياك لمك ما فوقاش هربت حتى ولات عندك الدعوة خفيفة. المهم وفي الصيف شكون اللي كان هاز؟ داوني انا في الصيف شكون اللي كان هاز؟ في الصيف شكون كان؟ بجوج يا اختي وحق الله. غير انت عاوتاني كنتي متكلفه بكلشي، انت مكلفة بتخلصي الخدامة بالسلعه بكلشي، انا كنت مقابله لداخل، انت برا الجيرو. الجيرو. لا اقسم بالله تحية، انا نقول لكم تحية كبيرة كبيرة للناس اللي خدامين في هذا الشيء ديال les restos و كيخدموا زعما بالنهار وتماره وهذا والمسؤولية، ما والله المسؤولية صراحة. وبنادم اللي ما عندوش خبره اول مرة في شي حاجة ما كيعرفهاش، لا علاقة كاع مع هي عندها علاقة بالصبيغ وبالنتيف وبالمانيكير فيها. لا والله شتي النهار الاول ما كناش عوالين نخدموا، حتى لقينا باللي راه ما كاينش، يعني ما كاينش اللي غادي تعول عليه وهذا، وعاد خدمنا. المهم خسارة كنت كندير لكم فيديوهات الايامات نتاع الصيف، كان هادشي زويون، كانوا الصوريات، كانوا الناس، يعني دابا واحد المنتجع اللي هو زوين ان شاء الله. من هنا للصيف مرحبا بالناس نتاع الاطلس، غادي يكون عاوتاني ال départ ديال la piscine وهذا، بزاف ديال الحوايج وبزاف ديال المفاجات مازالين هنايا في ايتري وايت. الناس اللي ما كيعرفوش ايتري وايت راه كاين في مريرت، في طريق ديال ام الربيع، هو واحد المنتجع اللي زوين، فيه ال parc ديال الالعاب، فيه piscine غادي يخدم العام الجاي ان شاء الله في الصيف، فيه café resto، الماكلة بنينه. كنشكر راسنا. لا ماشي لا الناس اللي كلاوهم راه كاينين الناس في اليوتيوب وفي هذا. لا والله ما كنشكر، لا هما غيشكروا، ما تشكريش انت راسك. لا الماكلة خايبة تاعناكم. لا عندنا ماكله زوينة، تحية للشيف ديالنا الله يعطيه الصحة، bravo bravo bravo، تحية ليه من هذا المنبر هذا. ونخليكم مع نشوفوا شنو غنصور لكم. المهم نصور لكم شي حاجة، المهم غير لقطات وصافي هكاك، خليكم معنا. والله الا توحشتكم، راه غير وكان لا اله الا الله، راه صافي ما بقيتش كنحمل اليوتيوب، ماشي نتوما اليوتيوب وصافي، هادشي اللي كاين. يلا خليكم. علاش ما كتسقيش؟ شنو زرعتي بعدا تما؟ شنو زرعتي؟ البطيخ البطيخ البطيخ، 3 دراهم بطيخ، 3 دراهم البطيخ. اجي شريهم بالليل البطيخ، ها البطيخ 3 دراهم. نعطيك شي درهم الوحدة، نعطيك شي درهم الوحدة. ها هي حياة دارت له، ما كتسقيهمش، ما كتسقيهمش. ايوا شتي لبسوا لي البطيخات ديالي، قالت كنت بغا. ها انت راه حتى هاد الزرعه هادي شوفي راه علاش هي راه كرمات من هناش منها، والله لا كرمات والو، ضيعتي هادشي، ضيعتي النباتات، اجي ضيعتي اختي النباتات. وها هي حياة كتعصر الليمون. اش داكشي اختي عافاك؟ اش داكشي؟ بغيت عافاك واحد ال mangue، واحد mangue، واحد اناناس، ياك؟ شنو اخر تشهيتو؟ شنو تشهيتو المشاهدين؟ شنو تشهيتو؟ شنو تشهيتو المشاهدين؟ شنو تشهيتو؟ البارح جات واحد البنت شتي البلاصة، قالت لي ما شتيش، قالت لي حريوده انت دايرة اليوتيوب، هاي دايرة اليوتيوب وانا رجعت اليوتيوب. هذاك كنبقاو بعض المرات كنضربوا في واحد الليمون ديال انت شتي ما زوينش، كيبقى كيكون الليمون. دابا ما بقاش الليمون ديال اكادير هو اللي باقي شوية فيه، راه الليمون ديال اكادير هو اللي زوين، ما بقيناش، راه هو اللي زوين. كنا كنجيبوا هذاك الليمون ديال تادلا والنواحي ما كيعطيناش بزاف الصراحة، كنا كنضيعوا. ما زوينش. انا كتشوفوني في المراية انا نمشي انا نقاد la commande ديالي، حتى انا عندي واحد ال commande. يلا خليكم معايا. ايوا خصك تشوفي شي واحد. مرحبا بكم المشاهدين، عندنا غتوجد الماكلة ديالنا، عندنا طاكوس وعندنا شي طاكوس، عندنا خبيزات. ايوا مرحبا بكم اللي بغا يجي عندنا. 4 صغار وواحد كبير. مرحبا بكم. الشاف ديالنا راه ماشي انا اللي خدامه، راه الشاف ديالنا هو اللي خدام. الشاف ديالنا ما بغاش يبان التواضع ديالو. الاصل ديالو جزائري، غير باش تحية للجاليه المغربية المقيمه بالجزائر، وتحية للجزائريين، هو راه جزائري الاصل، جزائري وشلاح وسوسي. ولكن شنو بزاف 75 شنو دزاير 75 دزاير 95 ولا 75 بقات لك 5%. جزائري هو في الاصل. تحياتي لك. دابا بغينا نجيو عندكم، خصنا الفيزا. خصنا الفيزا. لا ديت معايا فابور. فابور بلا فيزا. بلا فيزا. المهم اللي بغى يجي عند الشاف ديالنا لهنا يشوفوا في ايتري وايت مرحبا. الا جلس حتى مشى دخل للجزائر راه خصكم الفيزا ضروري، فهمتي؟ بلا فيزا. صافي واخا صافي، غادي هو غادي يدينا معاك كاع الناس اللي جايين من طرفي انا ومن طرف ايتري وايت، غيديهم الشاف ديالنا فابور بلا فيزا بلا حتى شي حاجة للجزائر. ايوا خليكم معنا نوجدوا طاكوس ونوجدوا البيتزا وتشوفوا الشاف ديالنا علاش قاد، وتشوفوا الناس الحرين. والله الا راك سوسي، ما كاين لا الجزائر لا والو، انت سوسي. انا ديما الجزائر والله. واش كتهضر بالسوسيه؟ ها؟ واش كتهضر بالسوسيه؟ نهضر. وعلاش كتهضر بالزيانيه؟ انت بالريفيه نهضر معاك. اهضر معايا نشوف. خليكم معايا. يلا فاطمة الزهراء يلا خدمي مزيان. شنو نسيتي؟ صافي يلا سيري اختي سيري. شنو هو؟ يلا سيري يا ودي على الشيطان. يلا سيري الله يسخر. والمشاهدين كيوسرارات كيوسرارات، الناس شنو هما اللي غادي يفهموني شنو على حسك. ايوا المشاهدين كما كتشوفوا حنا دابا في 12 الليل هادي، يلا سالينا الخدمة وتماره. هاد العلوبه ما عاونتني حتى حاجة. لا ما عاونتهاش، كتعطي غير الاوامر. صح ما عاونتهاش، كتعطي غير الاوامر. ايوا المهم غير جينا نطلعوا عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله. ولا على هادشي ناوية ديري فيديو اخر؟ الكريا جاية. وكما قالت لكم المشاهدين حياة صافي حنا سالينا غادي نمشيو بحالنا. سالينا وجا ال client ومشى ال client بحالو. المهم السلام عليكم، الله يلاقينا في ساعة الخير. بغينا غير نطلعوا عليكم ونتفكروا ايامات اليوتيوب. دابا نعاودوا فيديوهات اخرين، دابا تعاودوا لكم.